مرحبا بكم مشاهدينا في حلقه جديده في بنا تيفي. الوصفه تاع اليوم، ففي الحلقه تاع اليوم راح نوريكم كيفاش ديكوريو ان غاتو، تمدوا له لا فورم تاع ان باني وزيدوا نديروا له من الفوق دي فلور. دونك تجيبوا نيمبورط كيل غاتو حبيتوه. انا عندي ان سامبل غاتو جينواز ولا درنا ديجا افون ان غاتو شوكولا، درنا ريد فيلفت كيك. دونك نيمبورط كيل باز دو غاتو حبيتو ديروها. غلفتها بلا كريم او بور. هنا عندي كريم او بور شوكو، كريم او بور صفراء، كريم او بور شنو هاد لا كولور صفراء ماشي حمقى. عندي تاني كريم او بور فيرت. نبدا ندير لي فلور باسكو لازم يبسوا باش نقدر نحطهم من الفوق. دونك هذا نحطو د كوتي. باش ديروا لي فلور تجيبوا هكا بوليستيرين، تجيبوا تاني كوردون ولا حطبه كيما هذه وتدخلوها في الوسط. تجيبوا بابي كويسون وتقطعوا دي كاري. دونك هاد الغاتوال من لي زانيفرسير اذا درتوه اون بليزيور ايطاج يوالم ميم لي بياس مونتي تاع مارياج كيما تحبوا. نجيب شويه لا كريم، هنا نحط قدامي طبسي باش يساعدني، ونحط قدامي تاني بابي هكذا. راني ديجا قصت روحي. دونك تحطوا شويه لا كريم سور البوليستيرين هذايا جوست باش تشدوا البابي هذايا، تلصقوه بيان وتبداو تخدموا في لا فلور. الوغ نوريكم الطريقه اللي تخدموا بها. ديروا هكذا، هذه ليطاب الاولى، من بعد دوروا عليها هكذا، من بعد تبداو ديروا هكا. هادوما سي لي بيتال تاع الورده. انا درتها صفراء، مي ديروا نيمبورط كال كولور حبيتو. تقدروا تحبسوا في هاد ليطاب، ستادير ديروا هكا ورده صغيره. دونك هنا نجيب سنيوه نحط فيها هذه ورده صغيره. تقدروا تاني تزيدوا ديروا تور واحد اخر تاع لي بيتال. دونك لا ميم ميثود، نلصق لو بابي في هاد الحاجه اللي خدمناها نفس الطريقه هكذا. لا روسيت تاع لا كريم او بور مديتها لكم ديجا كي درنا لي كاب كيك. الوغ هكذا. دونك هذا ليطاج الاول، قلت لكم تقدروا تحبسوا هنا، كم تقدروا تكملوا ان دوزيام ايطاج. الطريقه سي لا ميم. هذيك ورده. تقدروا تكملوا ديروا دي تور جوسكا لانفيني. دوكا نوري لكم نوع واحد اخر تاع الورد. دونك توجور لا ميم ايتاب هكذا. نلصق لو بابي. علاش نديروا لو بابي؟ باسكو هاديه ابري تنشف تيبس، نرفدوها باسكو كي نديرها فوق البابي تديكولا فاسيلمون، ونحطها فوق لو غاتو. بور هاد النوع تاع لا فلور ديروا هكا. هايليك. هذا النوع الثاني تاع الورده. نزيد نعاودها لكم. توجور نلصقو، نلصق لا فوي ونعاود. دونك لو كوتي رقيق يجي من الفوق. تقدروا من الفوق ديروا عقاش ولا تخلوها هكا.
انا هادو ما نديرهم يبردوا، لازم يكونوا يابسين بزاف قبل ما نقدر نحيهم ونحطهم فوق الكاطو. دونك نخليهم دو كوتي ونبدا ندير في لي في باني. الوغ هادو سي بون. pour faire l'effet panier عندي دو دوي، زوج لي دوي. عندي هدايا اللي يجي مستطيل رقيق وعندي دائري عادي. الوغ الطريقه كيفاش نعاود نجيب هذاك الطبسي. علاش نحط طبسي قدامي وكاو نحب ندير هكايا تساعدني. نبدا ندير خط من التحت حتى الفوق بهذه الطريقه سهله. ومن بعد تيك سواء تكملوا بهذا تكملوا بلا ميم كولور، ولا ديروا كولور واحده اخرى ودوي واحده اخرى كيما تحبوا. لو شوي يولي لكم باش تجي ايفي شباب نديروا هكا. دونك نخرج لا كريم بهذه الطريقه، ندير شغل ان بون فوق هاد لو بروميير تري اللي درتو هكذا، ونخلي ليسباس اللي نخليه قيس هذا الطول تاع هاد لا دوي. هنا كي كاين الهواء راهي تتواسد، دونك اشاك فوا تخرجوا الهواء هكايا. حتى لتحت هكا. نعاود نولي لا دوي لابوش الاولى ونواسي هكذا. نجيب هذه دوكا منا ندير بون فوق لو دوزيام تري هكذا. لا ميم ميثود حتى نكمل كاع الكونتور تاع الكاطو. ديجا راهي بدات تبان السله. اشاك فوا تمسحوا لا دوي. نمسحها. تاخذ بزاف وقت مي لو ريزولتا اون فو فريمون لا بين. دونك نمسح. كما قلت لكم تقدروا تخلوا هاد لا دوي ما تبدلوهاش كاع، ديروا بها هاك وهاك ما سا مارش اوسي.
هنا جو كخوا راكو فهمتوا كيفاش. انا نكمل ندير كاع لو تور تاع الكاطو ونتلاقاو ان شاء الله بعد الفاصل. عاد اليكم مشاهدينا، انا كملت درت لي في باني. دوك نبدا نحط لي فلور من الفوق. عندي هنايا هامليك لي فلور اللي خدمتهم قبل جون، جبت معايا دوطخ فلور. دونك نبدا نحط كيما راكم تشوفوا، بيسك درنا بابي سولفوريزي تنحاو فاسيلمون. نخير الشابين هادي لي فيد هادوما اللي راح يبقاو ما يديرونجيوكمش، راح نخبيهم. على واش ندير بيضه، نسي ندير هاد الصفرة باسكو درتها من قبل ما باش يبست. هاي صافا. جيب بابي دونك غير بالعقل ندير هادي. هادي بالعقل برك. الوغ خدموا غير بالعقل باسكو سي لا كريم او بور هادي، دونك سي فراجيل. هكذا نسقوها بيان. واش نزيد وحده صغيره هادي نحطها هنا. هادي نحطها هنا. دونك غير بالعقل. دوكا هاد لي فيد نبدا ندير هادو، نزيد نكمل بهم لي فيد وندير تاني الحشيش. الوغ الحشيش لازم لكم اون دو جيتابل. اذا ما عندكمش اون دو جيتابل يا با ديكسكوز، جيبوا نيمبورط كال ساشي كيما انايا وديروا فيه لا كريم او بور verte bien sûr. دونك نجبد اون سباتول ونحط. بعد واش دير، تجيبوا مقص تقطعوا بهذه الطريقه، تقطعوا شغل ان في هكذا وتسيو. اذا هذه لا تاي مليحه ولا نزيدو نكبروه. دونك نسيي خلاص هكا راهي تجي لا فورم تاع حشيشه هكذا. تقدروا تكبروها اذا حبيتوا. دونك نبدا ندير في الحشيش. بهذه الطريقه عبزوا وجبدوا هكذا. ندير تاني هنا. وين نزيد منه. كاين بيان سور لي دو اللي جايين هما هكا بلا ما تقطعوا ساشي، اذا ما صتهمش هاد الطريقه تاني تنجح. دوك عندي هادوما راهم يتباعوا سبيسيال غاتو، ندخلهم نقطعهم باسكو بزاف طوال ونديرهم هكذا.
كاين كاع الانواع هادو يتباعوا كاع الالوان باردون يتباعوا كاع الالوان وكاين ثاني دوطخ تيب دو فلور. هادي جوست باش نخبيو هاد لي فيد، هذه طريقه يعني باش نخبيو لي فيد. بون غادي ندير ليها هنا نزيد نقطعها هكذا. وين كاين فراغ ندخل وحده. على وين نزيد جو بونس منه هنا ما كاش. ديروا الالوان اللي تحبوا. انا درت جون فيولي وبلون، نتوما بدلوا الالوان. سي باغاي بور سيلا، تقدروا ديروها كاع، تقدروا ديروها بيضه، تقدروا ديروها مارون كوم فو فولي. جو كرو كو هذه هي لا ديرنيير. بصح وين نديرها؟ ايسي فينالمون زيد وحده. تقدروا تاني تشبحوها بدي بابيون باتا سكر. ها دوكا انا نزيد نسقمها بيان ونتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم. عودة اليكم مشاهدينا. انا كملت شبحت لو غاتو تاعي، غطيت كاع لي فيد بهذوما وزدت تاني شويه حشيش. هاوليك لو ريزولتا. دونك درنا ايفي باني ودرنا لي فلور تاني اون كريم او بور. جيسبر يعجبكم وجيسبر تيو. جو سوي سور كو تقدروا ديروها باسكو فينالمون سهله، ماشي حاجه واعره، شابه وسهله. نقول لكم نعطيكم موعد في حلقه جديده ان شاء الله. سلام.